بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي عظم البلاء وبرح الخفاء، وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء، وضاقت الأرض وامنعت السماء، وأنت المستعان وإليك المشتكي، وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم، وعرفتنا بذلك منزلتهم، فافرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقربه، يا محمد يا علي يا علي يا محمد. اكفياني فإنكما كافيان، وانصراني فإنكما ناصران، يا مولانا يا صاحب الزمان. الغوث الغوث أدركني أدركني أدركني، الساعة الساعة الساعة، العجل العجل العجلة، يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد.